le monde. Je suis Bouhzah, élève du 6e à l'école privée Jawharat Al-Ilm. Aujourd'hui, je donne la parole à mes collègues Rayhan Mzrin et Khadija Bouazzati pour vous présenter un projet sur l'informatique. السلام عليكم، أنا خديجة بوعزتي من مؤسسة جوهرة العلم من المستوى السادس. اليوم أنا وزملائي سنقدم لكم موضوعا بعنوان فوائد رمضان الحاسوب. Bonjour tout le monde, je m'appelle Rayhan Mzrina. Je suis fière de faire ce projet avec vous aujourd'hui sur les avantages et inconvénients de l'ordinateur. فوائد رمضان الحاسوب. الحاسوب آلة عجيبة دخلت حياتنا فغيرت الكثير من عاداتنا. الحاسوب وسيلة ذات حدين، فهي إما أن تكون مفيدة إذا أحسننا استعمالها، كما يمكن أن تكون ضارة إذا أسأنا استخدامها. L'ordinateur est une machine incroyable qui a changé notre vie et nos coutumes. En effet, cette machine a pu renverser notre système vie d'une manière positive. Mais elle a aussi des défauts autant plus que des qualités. Et pour cela, dans notre exposé, nous allons en premier temps définir l'ordinateur, puis savoir ses qualités et enfin ses défauts. ما هو الحاسوب؟ الحاسوب هو آلة تتعامل مع البيانات وفق مجموعة من البرامج المدرجة بصندوق النظام الخاص به. أول الحواسيب كانت بحجم غرفة النوم، أما اليوم فقد اخترع الإنسان حواسيب بحجم الساعة اليدوية. لم يخترع الإنسان حاسوب من عدم، بل كانت نتيجة لسلسلة طويلة من البحوث والنظريات والتجارب، وبدأت حين صنع الإنسان أول أداة نعرفها اليوم باسم المعدان. منذ اختراع الحاسوب طور الإنسان جميع العلوم الأخرى مثل الطب والهندسة والكيمياء. كيف كان ذلك؟ D'ailleurs, l'ordinateur est une machine qui peut traiter plusieurs données selon des programmes installés sur le système d'exploitation. Et comme connu, sa forme était réduite d'une chambre jusqu'à la taille d'une montre. Sans oublier que l'invention de l'ordinateur a passé par plusieurs étapes, depuis le boulier jusqu'à le smartwatch, mini-ordinateur. C'est pour cela qu'il a joué un rôle primordial dans le développement de la médecine, l'ingénieur de la chimie. ما هي فوائد الحاسوب؟ Premièrement, diffuser et partager l'information. يستطيع الحاسوب خزن مئات بل آلاف الكتب القيمة التي تحتوي جميع العلوم الإنسانية. إذا أردت البحث عن أي معلومة يكفي فقط أن تكتب سؤالك في محرك البحث جوجل أو أي محرك بحث آخر، وستجد نفسك أمام مئات الصفحات التي ستجيب عن سؤالك وباللغة التي ترغب فيها. وسيلة للترفيه. Se distraire. إن أردت أن ترفه عن نفسك فيكفي أن تبحث عن مواقع الألعاب أو أن تدخل إلى بنك الفيديوهات، وستجد نفسك أمام خيارات لا عد لها من الأفلام والأغاني المصورة. وسيلة للتواصل. Communiquer. يعرف الجميع موقع فيسبوك أو تويتر وغيرها، وهي مواقع تمكن الأفراد من التواصل مع أصدقائهم القريبين والبعيدين عنهم لآلاف الأميال، ويمكن تبادل الصور والفيديوهات الشخصية وإرسال التهاني والتساؤل عن حالهم بفضل هذا الموقع. وسيلة للاتصال. لديك شخص غائب عنك وتريد رؤيته مباشرة أمامك، بإمكانك استعمال واتساب كبرنامج يمكنك من رؤية الأشخاص والتحدث معهم مباشرة، بل يمكنك أن تتعلم على أيدي أمهر الأساتذة دون الحاجة إلى التنقل إلى قاعات المحاضرات. وسيلة لتعلم المهارات. Développer les compétences. تريد أن تتعلم أو تطور مهاراتك في الرسم، في الموسيقى، في البستنة، يمكنك ذلك دون أن تتكبد عناء السفر والتنقل ودون أن تنفق الكثير من الأموال. فقد افتح حاسوبك وستجد ضالتك. ما هي سلبيات الحاسوب؟ Premièrement, arnaquer, tromper et voler des informations personnelles. Entraîner une addiction et empêcher le développement des relations. مثل أي عمل إنساني لا يخلو الحاسوب بالمضار إذا أسأنا استعماله. مثال الإفراط في استعمال الحاسوب يسبب الجلوس متواصل أمام الحاسوب في أضرار عديدة كألم الظهر وتوتر العضلات وإجهاد العينين. يسبب الحاسوب العجز عن العائلة وأفراد المجتمع، حتى أن الكثير من الأطفال أصيبوا بالتوحد والاكتئاب بسبب جلوسهم المتواصل أمام شاشة الحاسوب. نقص الهوايات والمهارات اليدوية. Tuer des pratiques simples. أحسنت الشعوب المتقدمة استغلالا للحاسوب لصالحها، بينما ازدادت الشعوب متأخرة تأخرا لأنها عمدت للتلقي سلبيا، فنجد قلة من الناس تتعلم عبر الحاسوب.
et finalement venir aux études. Et pour conclure, je veux remercier pour votre attention vis-à-vis l'importance donnée à notre sujet. Et je suis honorée d'avoir un public qui s'intéresse à notre domaine riche d'informations.